مريت حبة بخاري بالعرضية الصناعية، فاتحين فرع هناك أكبر من بيتكم، فيها القعدات الزينة والمكان الشرح والمطبخ النظيف والطباخين اللي كلهم أفغان. عندهم كرتون البخاري العجيب هذا، يا سلام زقرت. هذه دياي الشواية مع عيش البخاري، الريحة اللي تهف بروحها قصة، أكيد تعطيها مع الطحينة، صج لا تطوفك. ولازم أجرب كل خلطاتهم، وتقدر تطلب منهم الكريستال إذا أنت من ربعه. صدقني أي شيء بتضيفه على عيش البخاري بيطلع لذيذ. هذا اسمه نص ونص. العيش فيه نوعين، بخاري وعيش العنبر، نثري وخنين، ومع مرقتهم راح يصير خيالي. فرعهم الثاني بأسواق القرين، وعندهم توصيل. شغلهم راهي ونظيف ويستخدمون دياي اليوم. ولا تنسى تسوي مثلي وتمكس بين العيوش، عجيب عجيب. وإذا تبي غدا أو عشاء ناري اطلب حبة بخاري.